السلام عليكم، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غنعطيكم اسهل طريقه باش تصايبوا حلوه البوق اولا البتي فور. غير بنص ربعه ديال الزبده تجي تذوب في الفم بطريقه سهله مهله، ولو تكون اول تجربه غادي تصدق لكم انا متاكده. هنا اول حاجه راه كلشي غادي نخدموا في الهاشوار، الا ما كانش تقدروا تخدموا غير بيديكم. غير هو الزبده تكون في درجه حراره المطبخ باش ما تعذبكمش وتذوب دغيا. انا هنا حيتاش كانت في الثلاجه داكشي علاش قلت كلشي غادي نديرو في الهاشوار. صراحه تتسهل عليا القضيه وما تنحتاجش نخدم بيدي بزاف. درت هنا 125 غرام ديال الزبده، 8 غرام ديال سكر الفاني، وكاس عامر ديال العنبه ديال سكر كلاصي اولا سكر ثقيل، ونص كاس ديال الزيت. هنا راه نفس الكاس غادي ناخذ به العبارات كاملين. الا ما عندكمش هذا الكاس ديال العنبه غادي نخلي لكم العبارات في صندوق الوصف في الغرام. هنا طحنت كل شيء مزيان مزيان حتى تطحن لي داكشي مع بعضياته. المهم حتى نتحصلوا على واحد الكريمه بهذا الشكل هذا. عاد غادي نزيد الباقي ديال المكونات اللي كانت فيهم هنا حبه واحده ديال البيض وجوج المعالق ديال النشا. بالنسبه للدور ديال النشا في هذه الوصفه هذه تعطي واحد القرمشه، وفي نفس الوقت ما تطلقش لكم هذه الحلوه الزيت فاش تجيو تخدموها. وزدت عليهم النكهه ديال الناطه حتى هي الا ما كانتش تقدروا ما ديروهاش. صافي هنا غادي نعاود نطحن ونخلط كل شيء مزيان مزيان حتى يولي هذا الخليط كريمي. عاد غادي نكمل فيه الخدمه. فهاد المرحله هذه تتغنيني في المرحله الجايه على انني نستعمل يدي بزاف اولا نبقى ندلك في ديك العجينه. خصوصا هاد الحلوه هذه ما تتبغيش تدليك نهائيا باش هذاك الخليط ما تيطلقش الزيت، لان فاش نجيو نخدموا بها من بعد راها تطلق الزيت، خصوصا الى قوينا عليها هكا الخدمه. المهم شوفوا معايا تتولي بحال الكريمه. فهذه نقطه من النقط اللي باش ينجح لكم هذه الحلوه. زدت هنا الكاس الاول ديال الطحين وغادي ندير معلقه صغيره ديال الخميره ديال الحلوه حساب هكاك 8 غرام. صافي وغادي نبدا نجمع هنا غير بالسباتيل ما حد ديك الزبده باقا طالقه. غندخل فيها ديك الكميه ديال الطحين هكا تفاديا كيف قلت لكم غير باش ما ندلكش ديك العجينه. درت الكاس الاول غادي نعاود نزيد الكاس الثاني. وطبعا حتى هذا الطحين هذا اللي غادا نخدم به راه حتى هو غربلته من قبل وحطيته حدايا هكا وبقيت تنعبر بالكاس. غير باش نعطيكم العبارات بالكاس، اما انا راه عيني ميزاني وعارفه قياسي. صافي هنا بقيت تندخل غير بيدي بالاطراف ديال الاصابع بلا ما ندلك العجينه. زدت الكاس الثالث وغادي نبقى نلم فيها. بالنسبه للكاس الرابع درت هنا نص كاس ديالو وصافي غادي نبقى ندخل غير بشويه بشويه. هنا ما ديروش الكاس الرابع دفعه واحده. رجعت داك الكاس الرابع شاط ليا 4 كاس كيف شفتوا معايا. صافي ما دخلتوش كامل. صافي بقيت تلم فيها. المهم العجينه خاص ضروري ما تجيكم مرطبه على هذا الشكل هذا، ما تكونش قاصحه او لا قصح من هكا. صافي هنا مباشره غادي ندير نخدم بها ما غترتاح حتى شي حاجه. الطاوله اللي تدخل الفران درت فيها السيلبات، تقدروا تفرشوا لها غير ورق الزبده اولا بلاش كاع. الا كنتو مبتدئين ما تفرشوا حتى شي حاجه، دهنوا غير شويه الزيت صافي وبداو تشكلوا باش داك ورق الزبده ما يبقاش يهرب لكم وما غاديش تحكموا فيه فاش تجيو تبغيو هكا تطبعوا. المهم البوق اللي استعملته هو هذا. صافي درت فيه شويه العجينه وغادي نبدا نطبع بهذا الشكل هذا. وبالنسبه حتى للحجم ديالهم راه ما تنديرهمش كبارين بزاف، لان انا في الاخر غادي نلصقهم وحده على وحده. اما الا بغيتو ديروا غير حبه وحده فكبروهم واحد شويه على هذا الشكل، اولا لا تعجبكم هكا الحبات يكونوا شويه صغار لكم الاختيار. المهم هكا فاش نضغط بصبعي على ديك العجينه حتى تنخرج كميه صافي تنحاول هكا داك البوق ندورو باش تجي ديك الوريده على هذا الشكل هذا. انا درت لكم الصوره عن قرب باش تجيكم الصوره واضحه اكثر. صافي وتنحطها على هذا الشكل، تنبعدهم غير شويه على بعضياتهم حيت واخا هكاك مازال غادي يطيبوا غيضاعف الحجم ديالهم. وبالنسبه للحبات فراه خرجت ليا 62 حبه، تقدروا توقفوا الفيديو حتى تحسبوهم. وهنا غادي ندخلهم يطيبوا في فران سخون اللي كنت مشعله من قبل على 180 درجه. شعلت عليهم هنا في الفوق وفي التحت دقه واحده ودرت الطاوه غير في الوسط هكا. صافي تنخليهم يطيبوا حتى تيتحمروا في الوجه وكذلك حتى في التحت دقه واحده وتنخرجهم وتيكون هذا هو الشكل ديالهم.
راه حتى ديك الزواقه ما تتخسر ما حتى شي حاجه، تيبقاو هكا مطبوعين مقادين. والو نهائيا ما تتعوج ما حتى شي حاجه. وكيف شفتوا معايا حتى فاش كنت نطبع فيهم راه حتى ديك العجينه ما تطلق لا زيت لا حتى شي حاجه. طالبا بزاف ديال البنات طلبوا مني نعاود معكم هاد حلوه البوق، فايت ليا حطيت معكم وحده وحمقات الملايين ديال البنات اللي جربوها الحمد لله وعجباتهم. بالحق هذه كنت دايره فيها جنجلان، اما هذه فضلت نديرها معكم هكا عاديه باش تجربوها ونتمنى تصدق ليكم. صافي هنا غادي نخليها جانبا وغادي نصايب. اول حاجه هذيك النقيطه الصفراء اللي شفتوا في الوجه ديالها، كيف قلت لكم هاد الاضافات تيبقاو اختياريين، تقدروا تعمروا دوك الحفيره باش ما بغيتوا. درت هنا 2 المعالق ديال الناباج ومعلقه ديال الجليكوز، تقدروا ديروا غير الكوفيتير، تقدروا ديروا الشوكولاط، تيبقى لكم الاختيار في هذه المرحله هذه الا ما كانش متواجد عندكم الناباج والجليكوز. زدت فيهم هنا واحد رشيشه خفيفه ديال الملون صفر وغادي ندوبهم على عافيه اللي غتكون مهيله. المهم حتى يذوب داكشي مزيان ويغلى واحد شويه ماشي بزاف. صافي وغادي نخليه يبرد جانبا. هنا ذوبت الشوكولاط ابيض وهو باش غادي نلصق. وفي هذه المرحله هذه الا ما بغيتوش الشوكولاط ابيض تقدروا ديروا الكحل اللي توفر لكم، اولا تلصقوا غير بهذيك التعليكه اللي صايبت. صافي اولا تقدروا كيف قلت لكم تخليهم غير هكا كل حبه بوحدها. انا تيعجبوني هكا الصراحه ملصقين تيجيو انيقين اكثر. صافي هنا غادي ندور عليهم وحده وحده وشوفوا معايا الطريقه ديال التلصيق. راه تندير غير واحد النقيطه وتنحط عليها الحبه الاخرى ديال الحلوى، وفي نفس الوقت تنحاول هنا بما امكن ناخذ الحلوات اللي تيكونوا في حجم واحد وقياس واحد باش هكا تجي ديك الحلوى متوله. وغادي نكمل بنفس الطريقه حتى نلصقهم كلهم. وفاش ساليتهم درت هذيك التعليكه في هذا البوش هذا. صافي وغادي نديرها هنا راه كانت شويه مازال سخونه. من الاحسن خليوها حتى تبرد باش تقدروا تتحكموا فيها بلا ما تسيح لكم هكا في الجناب. صافي وعمرت هكا درت نقيطات في هذوك الحفيرات وتتكون الحلوى على هذا الشكل هذا. هنا لصقت وحده غير بوحدها، عفوا عمرت وحده غير بوحدها باش تشوفوا الا بغيتوا تخليوها بوحدها كيفاش تجي، يعني بلا ما تلصقوها مع وحده اخرى راه حتى هكا تجي زوينه وانيقه. وكان هذا هو الشكل ديال اليوم، نتمنى يعجبكم. راه تجي واحد الحلوى اللي زوينه بزاف وفتيه، عرفتوا تذوب في الفم هكا فاش تعضوا تحسوا بديك القرمشه، وفاش تجيو تاكلوها تذوب في الفم. واحد المذاق اللي تيجي من ألذ ما ممكن لكم تذوقوا. الا كنتوا اول مره تشوفوا القناه قبل ما تخرجوا ما تنساوش تشتركوا الا كنتوا جداد وفعلوا زر الجرس باش دائما توصلوا بالجديد. ما تبخلوش عليا من لايكاتكم وتعليقاتكم المحفزه، ونتلاقاو في فيديو جديد ووصفه جديده. السلام عليكم وخليتكم على خير.